السلام عليكم. دونك دابا غنشوفو واحد كيفاش نانستاليو SQL سيرفر. نوريكم ديجا اللين من نتيليشارجيو نورمالمون انا تنتيليشارجي من الداز، نتيليشارجيو هاد الفيرسيون هادي ديال SQL سيرفر 2014 انتربرايز سيريس باك 64 بيت. واخا ديجا هي ديجا عندي تيليشارجي، ها هي فين هو مايكروسوفت SQL سيرفر، ها هي واخا راه تلقاوها بوين ايزو. دونك باش ممكن تفتحوها خاصكم تيليشارجيو باور ايزو هو الاول، متفقين؟ دونك هاد الفيديو غنشوفو كيفاش نانستاليو SQL سيرفر. اول حاجه شنو هو SQL سيرفر بعدا اصلا؟ SQL سيرفر هو واحد السيستم دي جيستيون ديال باز دوني، بحالو بحال لاكسيس، بمعنى واحد السيستم تنكريو فيه الباز دوني و تيخلينا نجيريوها، متفقين؟ دونك كنجي هنا ندخل نقلب على سيتاب، ها هي اكسترير وي اوكي ونسيب. هادشي راه تياخد شويه الوقت، دونك كتلاحظوا بان في الفيديو اشاك فوا غنقطع لان باش ما نضيعوش الوقت بزاف وحنا نبقاو غنساينو فيه. واخا دونك كما قلت لكم SQL سيرفر هو سي ان سيستم دو جيستيون باز دوني اللي ترمزو ليه باختصار SGBD، اللي داير بحالو بحال لاكسيس بحال لوراكل بحال ماي SQL. واخا دونك هاد لي سيستم جيستيون باز دوني اللي قلنا اللي هما تيعاونونا باش نجيريو لي دوني ديالنا تيخدموا بواحد اللونغاج، يعني اللونغاج باش ممكن نكومونيكي ولا نهضر باش نصيفط لي دوني ونجبد لي دوني ونكومونيكي وسط لاباز دوني كاين اللونغاج يخدموا به هو اللونغاج سميتو SQL، واخا ولا اللونغاج د روكيت. دونك اي باز دوني كيما بغات تكون اكسس SQL اوراكل كيما بغات تكون تتخدم بلونغاج واحد هو لونغاج SQL. واخا دونك الا بغيت انا نصايب ابليكاسيون وبغيت نهضر مع الباز دوني، دونك ما غنهضر معاها غير بلغه واحده اللي هي SQL. بمعنى انا صايب لابليكاسيون ديالي خدام تنصايب لابليكاسيون بالسي، خدام بالسي لابليكاسيون. شويه بغيت نهضر مع الباز دوني في لاكسيس مثلا، بغيت نقول ليه عافاك لما عطيني لي دوني ديال الكليان اللي سميتو رضا بغيت نافيشيهم. دونك هذا الميساج هذا اللي غنصيفطو للباز دوني باش تعطيني هي هذه الكليان اللي سميتو رضا خصني نعطي لها SQL، حيت لي باز دوني ما تيفهموش شي لغه اخرى من غير SQL. دونك انا ممكن نصايب الباز لابليكاسيون ديالي باي لونغاج بغيت باش ما عجبني، ولكن باش نهضر مع الباز دوني لونغاج واحد هو SQL. واخا دونك هاد SQL سيرفر اللي غنخدمو فيه دابا ولا اللي غنشوفو كيفاش نانستاليوه، غنترينيو اساسا على كيفاش نكريو الباز دوني وكيفاش نكريو لي طابل وكيفاش نمانيبيليو لي روكيت على ديال لونغاج اللي هو SQL. بمعنى دابا ما نبقاوش نخدمو بحال الشكل ديال لاكسيس اللي كان عندنا كلشي غير بالسوري غير غاديين تنجرو كريو باز دوني تنبركو على البوطونه، لا نحاولو ما امكن دابا كلشي من ا حتى زد نكتبوه كله بالكود اللي هو لونغاج SQL. واخا دونك بحال هاد الفيديو هذا نحاولو ما امكن نشوفوا بعدا او موان كيفاش نانستالي SQL سيرفر. دابا راه خدام في ليطاب ديكستراكسيون. دونك هذا كيما لاحظتوا هنايا هذا اللي تيليشارجيت انا 64 بيت، هاد لي بيسي ديالي انا خدام 64 بيت. كان عندكم بيسي خدام ب 86 اولا 32، راه كي 600 كي 32 تنقلبوا على اللي فيه 32 بيت مثلا غتلقاهم ها هما. واخا باش غنعرف كي غندير نعرف انا البيسي ديالي واش خدام 64 بيت ولا 32. واخا يا اما غنجي سو بيسي نكليكي بدروا دابا غيبدا يتقال لي. واخا نعاود كليكي بدروا بروبريتي هي شنو درت يعني شنو نديرو هنا نديرو تي اكس ديالك الفولوغ
بما يكمل هذاك. اسمحوا لي راني نروح، واخا هو راه مبقالي والو يكمل ليكستراكسيون ديالو. تيكسترا الفيشي. شنو تيدير دابا؟ راه حيت الفيشي بوان ايزو راه مكومبريسي ايماج، تيحاول دابا يشتتو بحال هادشكل دي قولو تي كومبريسي، يشتتو. من غيشتت عاد نبدا في العملية. هادك والو صافي. ها هو سالا ليكستراكسيون. هادي هي ديال دي اكس ديالك اللي كتبت. ها هو هنايا تيقول لي انا 64. شتيها؟ ها هو عندي ويندوز 10 بروفيسيونيل 64 بيت. دونك نتوما كتشوفوا كل واحد على حسب اين فيرسيون عنده. واخا. دونك هنا غيقولوا لي لوتوريزاسيون. وي. وغنساينو واحد شويه، من بعد غيطلع لنا واحد لابار هنا مكتوب فيها بانه هو خدام تيحاول ما امكن يشارجي لي فيشي ماشي لونسي. واخا. ها هو دابا عطاني هادي. دونك اون فوا سالا ليكستراكسيون ديالو راه مداكليت والو، راه ملي لونسيت بويدا اكستراكسيون بقيت حابس صافي. عطاني هادي. غندوز لونستالاسيون ونجي نيو اس كيو اس ال وغنبقى نسعي. دونك راه كاين بزاف المراحل اللي غيدير، كل شي حاجه اليوم سامبل غدوزهم، ولكن انا بغيت نوريكم واحد لابارتي هي اللي غادي تغوتو فيها الانستونس ديالكم الا خاصكم تعرفوها. انا اقترحت عليكم هذا 2004 حيت هو اللي جربته، حيت هو اللي تيليشارجيتو منهم لقيتو خدام. الاخرين ممكن يكونوا تا هما مزيانين خدامين ولكن ما تيليشارجيتوش. دونك بما ها هو. دونك ها هو الكلي ديالو. ماشي ديجا فيه. غندخل من الحاجه نيكست. واخا اي اكسبت. ما نصيفطو ليا حتى حاجه. نيكست. واخا سير. دونك هنا في هاد ليطاب هنا غيشوف الا كان خاصكم شي فيشي راه غيقول لكم راه عندكم شي حاجه خاصه. الا كان كلشي عندكم مزيان راه غيقول لكم كاينين 5 كاينين. صافي ما عندي حتى مشكل. دوزني يوز مايكروسوفت زيت لا ما غادي ندير به. نيكست. سير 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 سير. شوف شحال من ايطاب غيدوز هذا. هاو. ايزي. يعني سير. مشيت ليها نيكست اللي هانتيا زايدة. يعني بما يشارجي هاديك ونوريكم شنو عطاني. دونك ها هو سالا. دونك كان عندي واحد الورنين هنا على الفيروير ما عندي ما ندير به ماشي مشكل. المهم الاخرين كاملين هما عندي باس ما عنديش حتى مشكل. نيكست. فيتر على صافي نخلي هادي. نيكست. هاكا كنسيليكسيوني كلشي انا كاع الباكيج كلو غنحطو عندي. سيليكت اول. ماشي شحال غنزيد ليه في لاسباس ديالو. شوف شحال غيخص. واخا. دونك سير نيكست. واخا. دونك من بعد دابا ديفولت نخلي ديفولت انستونس. هادي هي الانستونس باغ ديفو. ما عندي ما ندير غير نيكست. واخا. من بعد غيعطيني هاد الباج هادي. نجي ندير نيكست. هنا هادي هي اللي خصكم تردو معايا البال. دونك سيرفر ادمينستراسيون ديال السيرفر اس كيو ال ديالي خصني نعطيه هاد اليوزر هذا اللي هو اللي كرييتو. خصني اجوتي هاد اليوزر هذا كوم ادمينستراتور باش ممكن يخليني نبقى ندخل نخدم. واخا. هذا هو السميه ديال السيرفر ديالكم. حيت انا سميت الباس عندي ديسكتوب كذا كذا نتوما غيكون على السميه حسب السميه. واخا. صافي نيكست. نفس القضيه غندير هنا اجوتي هذا.
نبرك عليه مرة واحدة مصايبش يطلع مزيان. نيكست صافي مبقى ليا حتى حاجة، نقول انستال اند كونفيغ صافي انستال نيكست صافي ناجوتي عاوتاني هاد ليوتيليزاتور هذا اوكي نيكست صافي نيكست صافي ونبقى نساينو تيسالي ونقول ليه انستال صافي ونبقى نساينو تيسالي صافي ساليت. هذا هو الانستال ديالو. ها هو هنا هو غادي كما تلاحظوا هنا انا غنمشي غنشوفو بأن كل لحظة كنشوفو بأن كل شوية تيتزاد. واخا راه باقي غادا نانستاليو حتى نحتاجو دابا نخطرو ليسكيال و ميم طون في فيديو اخرين غنشوفو نخدمو بفيجوال ستوديو صافي نبداو نخدمو على لي زابليكاسيون. دونك باش نانستاليو هنا نانستاليو SQL سيرفر و نانستاليو فيجوال ستوديو غتحسو بلاتي بدا تيتقاد. دونك نشوفو SQL سيرفر 2014 ها هو هذا السونتر شي لحد الآن بحال حط هادو هما بغيتهم اجوتي. واخا دونك نجي تنقلب فين هو ها هو مايكروسوفت SQL سيرفر غنبرك هنا نمشي نعاود عاد تاجوتاو هادو. دونك اشاك فوا فيما غنبقى نجي نطلب غنبقى نلقى خدامة تزاد شي حاجة هادشي هما تزادو هادو عاوتاني. انا اللي تيهمني هي غنلقى نلقى ديك لابارتي نلقى ديك الريبريك فين غنخدم انايا. نخليوه يكمل الانستالاسيون على خاطرو من بعد تاع الفيديو من بعد وين نحتاجو غنشوفو نوريكم كيفاش نانستاليو الفيجوال ستوديو 2013 ولا 2014 على حسب اين واحد فيهم غادي نلقاو ونخدمو بيه. دونك هادشي اللي غنحتاجو اصلا. خصنا ماناجمنت ستوديو هو اللي خصنا يكون عندنا باقي مطلعش حيت هو باش نخدم. الا ما كانش عندنا ماناجمنت ستوديو الا ما طلعوش راه هاد لابارتي هادي كامله غادي على السكيل. واخا دونك خاصو يطلع ليا السكيل بسبب ماناجمنت ستوديو. نخليوه يكمل على خاطرو. دونك ها هو اون فوا تيسالي صافي خليها غندير ليه كانسل. دونك اون فوا سميتو كانسل غنجي لهنا نسد على خاطرو نجي لهنا غنلقى بأن ها هو غنلقى زاد عندي ديك مايكروسوفت سكيل كيما وريتكم قبيلة. غنجي لهنا غنلقى ماناجمنت ستوديو SQL ماناجمنت ستوديو ها هو هذا باش نبقاو نخدمو نسينا ما يتشرف. ها هو كيف تيتفتح هو هذا نورمالمون هذا هادي لانستونس اللي كنا فاش كنقولكم نديرو اد ديال اليوتيليزاتور ديالكم. هذا هو السيرفر نيم هو سمية السيرفر ديالكم لانستونس ديالكم تزيد تسمي. واخا دونك هادي خاصكم متنساوهاش هي نورمالمون تبقى ديما عندكم اوريجيستر ولكن هذا هو سمية السيرفر. واخا بما ان السيرفر ديالكم سميتو SQL سيرفر هادي هي سمية لانستونس ديالكم. هادي باش تبورتو يعني ميمكنش ندخل SQL سيرفر بلا ما تكونيكتا. باش تكونيكتا خاص سمية السيرفر هادي هو سمية السيرفر ديالكم. واخا وباش انا بغيت نصايب ابليكاسيون داكشي بغيت ندخل على باز دوني SQL خصني نهضر مع هذا كل واحد فينا غيلقى عنده سمية مختلفة ماشي كلكم غتلقاو هادي ولكن كل واحد غتلقى عنده سمية. واخا دونك صافي اون فوا دخلت فين داير كونيكتي إلا كانت لانستونس مزيانة مفيها حتى شي مشكل غيطلع ليا هنايا إضافة حيت أول أوتيليزاسيون غيبقى يتقاد من حد هاد اللي قلنا لانستونس ماشي هي هاديك.
صافي نورمالمون راه ملي غيطلع ليكم غديرو كديرو انا راه خربقتها في الاخر درت على كانسل واقيلا جو بونس هاداك الشيء تلفت ليه الانستونس خصني نعاودها من الاول ولكن صافي هادي هي اللي مزيان هادشي هو اللي خصكم ديرو تبعو جربوه دابا تيست واخا يلاه.